هذا القصيدة اللي ما صاحبي هذا يقول له عيداوي الاخضر، عيداوي الاخضر راهم ياسر، عيداوي الاخضر بالحس سالم الله يرحمه. خاطر ما يحشوها لنا الجماعة يقول لك عيداوي الاخضر والعزوج ما نقولهاش، انا العزوج راه عندنا الشيوخ هنا كبار ما يقبلوا. لا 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 مش يقبلوهاش. العزوج عندنا هنايا راه ملي تخلق صغيرة تموت صغيرة، محجوبة طول 90. خاصنا والعزوج تاعتنا قاعدين في البيت. كنت نحكي انا والعزوج خير ان شاء الله راه هنايا حيه والبيت مشرع. جا واحد عاقب راعي يسوق في قلمه بعيد، العزوج قلت لها حطي الزرع في عمرها 80 عام ولا 85 عام، حطي قلت لها هو راعي عاقب حطي. إيه كشفتي شفت تشرع. قلت لها العزوج تحجبي فيا ولا تحجبي في روحك؟ 90 عام بقى عندك حجبه.